الناس الرائعون اللي حاضرين بيدهم على قلبهم مع المعتقل، مع الشهيد، مع فلسطين، مع القفه الغاليه، مع هذا الزمان البليد اللي معذبنا ومحلنا ومخلينا كمواطنين دايرين في الزناقي هكا، ما نصيفوا ما نخيموا، حنا مقابلين غير هذه الحالة ديال هاد الناس اللي كيموتوا في معتقلات نظامنا المغربي، النظام المغربي الديمقراطي. هذا النظام اللي كيموتوا فيه اليوم هاد الاطفال واللي كنتفرجوا فيهم في صمت، كيموتوا مضربون عن الطعام، مضربون عن الحياة، وممنوعون من ادنى شروط العيش ومن ادنى شروط الكرامة. بهذه المناسبة وبهذه الوقفة اللي كتنظمها حركة 20 فبراير الصامده، كنوجه نداء لجميع الفعاليات الحقوقية في المغرب وخارج المغرب باش يلتفتوا الملف المعتقلين السياسيين المغاربة، لانهم كيموتوا الان في سجون النظام. نتمنى ان تصغى اذان الحقوقيين والهيئات الحقوقية اللي كتقول نحن مع الحق في الحياة، مع الحق في الحرية وفي الكرامة. كنتمنى من هذه الهيئات باش تكتف من النضالات ديالها.